ايمن هو واحد من الشباب ديال مدينة تطوان اللي كيكافحوا من اجل لقمة العيش، واللي المبدا الاساسي ديالهم في الحياة هو القناعه. ايمن من بعد ما شبر الدبلوم ديالو في مجال الفندقه والسياحه، ومن بعد ما خدم مع بزاف ديال الفنادق والمطاعم، ها هو دابا قرر باش يبدا المشروع ديالو المتواضع والخاص به. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخي ايمن، غنسقسيك واحد السؤال: شنو اللي خلاك تفكر بوحدك انك تبدا المشروع ديالك الخاص بك؟ كما قلت لك اخي هيثم، على اساس دابا الانسان ملي كيشوف عنده واحد الطموح وقادر يوصل ديك الطموح، ما خصوش يبقى في ديك هذا، ضروري يزيد ويعطي. وحنا شفنا الحمد لله خدينا واحد l'expérience وقلنا لما جات الفرصة نفتحوا المحل ديالنا. الحمد لله حنا ماشيين شوية بشويه. ايمن عمل واحد العرض ما كاينش بحالو، طاكوس ابتداء من 10 دراهم. ما كليتي طاكوس ب 10 دراهم، والاضافة طاكوس ب 10 دراهم ومشوي على الفنون. غادي نسقسيك اخر سؤال: شنو هو الحلم ديالك؟ الحلم ديالي انا هو نزيد نكبر في المشروع. هو الانسان ماشي خصو يبقى يحلم وهو ناعس في الدار، ضروري خصو يبدا من ال zéro. الله يحفظك. غنشوفوا الطاكوس اخوتي.